नमाज शुरू हो रही है, आप कांधे से कांधा मिला करके शुरू। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। तबारकल्लज़ी जअल फिस्समाइ बुरूजन وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام
الحمد لله الحمد لله حمد الشاكرين، الحمد لله كما نقول وخيرا مما نقول، الحمد لله قبل كل شيء، الحمد لله بعد كل شيء، الحمد لله مع كل شيء، الحمد لله يبقى ربنا ويبقى كل شيء، الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه القديم، والحمد لله كما حمده الانبياء والمرسلون والملائكه المقربون وعباد الله الصالحون، وخيرا من كل ذلك كما حمدنا في كتابه المكنون. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله، الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. وأول صلوات الله وأكمل تسليمات الله وأنما بركات الله وأزكى تحيات الله على خير خلق الله وسلام وحب الله وقاسم رزق الله المعبود بتيسير الله ورزق الله ما محمد الله وزينة عرش الله وعروس مملكة الله مملكة الله نبي الأنبياء عظيم الرجاء عن الوجود والعطاء معه الذنوب والخطاء حبيب رب الأرض والسماء الذي كان نبيا وآدم بين الطين والماء نبي الحرمين إمام القبلتين سيد الكونين وسيلة الأبصارين صاحب قاب قوسين المزين بكل ليل المنزه من كل عيب وشين جد الحسن والحسين نور الإله المكنون سر الإله المكنون نور الأبدة والعيون سرور القلب المحزون عالم ما كان وما يكون سيد المرسلين خاتم النبيين أكرم الأولين والآخرين قائد الغر المحذرين معظم أنوار الله ومصنع أسرار الله وقضائن رحمة الله ومواعظ نعمة الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومليكنا وغوثنا وغيثنا وغياثنا ومغيثنا وعوننا ومعيننا ومكيلنا وسبيلنا سيدنا ومولانا ومنجنا ومأوانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعزته المكرمين المعذبين وأولياء ملته القابلين العارفين وعلماء أمته الراشدين المرشدين وعلينا اللهم بهم ولهم وهم فيهم يا أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحدا صمدا فردا مثلا حيا قيوما ملكا جبارا للذنوب غفارا وللعيوب ستارا شهادة يحيى بها ذكر الرحمن. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. شهادة نتقي بها إن شاء الله تعالى من النيران وندخل بها مع الرحيق له عن دار الجنان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله، اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم، يوم يتجلى فيه ربكم باسمه الكريم ويغفر فيه للصائمين. ألا وللصائم فرحتان، فرحة عند الإفطار وفرحة عند لقاء الرحمن. ألا وإن في الجنة بابا يقال له الريان لا يدخله فيه الصائم للوجه الكريم الملك الدجال. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ألا وإن نبيكم صلى الله تعالى عليه وسلم قد أوجب عليكم في هذا اليوم على كل من يملك اللسان قادرا عن الحاجة للأسبياء عن نفسه وعن شغال الذرية طعا من ثمر أو شعير أو نصف صاع من بر أو زبيب. ألا وإن هذا طهرة لصيامكم عن اللغو والرفث وأن الصيام معلق بين السماء والأرض حتى تربى هذه الصدقة فقد بواجبكم بها أنفسكم تقبلها الله. والصيام منا ومنكم ومن أهل الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ألا إن ربكم فلا تتركوها وحرماتهم فلا تنتهكوها. ألا وإن نبيكم صلى الله تعالى عليه وسلم سن لكم سنن الهدى فاسلكوها. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل بالسر والإعلان، فإن التقوى من أعظم الإيمان. واذكروا الله عند كل شجر وحجر
العباد واعلموا أن الله بما تعملون بصير وأن الله تعالى ليس بغافل عما تعملون. واقرأوا آثار سنن سيد المرسلين صلوات الله تعالى وسلامه عليه وعليه أجمعين، فإن السنن هي الأنهار تزين قلوبكم بحب هذا النبي الكريم عليه وعلى آله الصلاة والتسليم، فإن الحب هو الإيمان كله. ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له. رزقنا الله تعالى وإياكم بالتعبير بهذا النبي الكريم عليه وعلى آله الصلاة والتسليم، كما يحب ربنا ويرضى، واستعملنا وإياكم بسنته، وحيانا وإياكم على محبته، وتوفانا وإياكم على ملته، وحشرنا وإياكم بزمرته، وسقانا وإياكم من شربته شرابا هنيئا مريئا طيبا لا نزمع بعده أبدا، وأدخلنا وإياكم في جنته بمنه ورحمته وكرمه ورحمته، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: البر لا يبلى والظن لا ينسى والديان لا يموت، اعمل ما شئت كما تدين تطال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى ملك كريم جواد رؤوف رحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى والدين الحق، صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبارك وسلم ابدا. لا سيما على امر بالتحقيق المولى الامام الصديق امير المؤمنين وامام المجاهدين لرب العالمين سيدنا ومولانا الامام ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى هذا المقام مزين المنبر والمحراب الموفق رايه للوجه والكتاب سيدنا ومولانا الامام امير المؤمنين ووزيرنا تحسين امام المجاهدين في رب العالمين ابي حفص وعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القران كامل الحياء والايمان مجاهد يشير السنه الرحمن سيدنا ومولانا الامام امير المؤمنين وامام المتصدقين لرب العالمين ابي عمرو وعثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى صديق الله الغالب امام الشام امام المشارق والمغارب حلال المشكلات والنبائب رفع المعضلات والمصائب اخي رسول زوج البتول سيدنا ومولانا الامام امير المؤمنين وامام الباطلين الى رب العالمين ابي الحسن علي بن ابي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم، وعلى ابنين الكريمين السعيدين الشهيدين القمرين المنيرين النجرين الظاهرين الطيبين الطاهرين سيدنا ابي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى امهما سيده النساء البتول الزهراء ابنه كبر خير الانبياء صلوات الله تعالى وسلامه على هذه الكريم وعليها وعلى بعلها وابنها وعلى من شريفين المطهرين من الذناب سيدنا ابي حمار محمد وابي بكر العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى صالح الانصار والمهاجره، وعلينا وهم يا اهل التقوى واهل المغفره. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله، والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. اللهم انصر من نصر دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبارك وسلم. ربنا يا مولانا وجعلنا منهم واغفر لنا الذين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبارك وسلم. ربنا يا مولانا ولا تجعلنا منهم. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله، والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله تعالى اعلى واولى واذكر واعز واتم واهم واعظم واكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم الى
الہ العالمین سے ختم کر دو آزاد کیا ہے تو میں اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف کرنا الہ العالمین ہمیں آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین ہم سب کو پابندی کے ساتھ نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین ہم سب کو قرآن پاک صحیح پڑھنے صحیح سمجھنے اور اس کی تعلیم کے مطابق صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین ہم سب کو ہمیشہ اس کے حلال کھانے اور کھلانے کی بھی توفیق عطا فرما الہ العالمین ہم سب کی ظاہری باطنی جسمانی روحانی ہر قسم کی بیماریوں کو دور فرما الہ العالمین جہاں جہاں کوئی مسلمان پریشان ہر ان کی پریشانیوں کو دور فرما الہ العالمین جہاں کوئی مسلمان بیمار ہے ان کو شفا کاملہ عطا فرما الہ العالمین ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں کامیابی نصیب فرما الہ العالمین آج کے اس یوم عظیم کے صدقے سے ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما الہ العالمین جتنے بھی مسلمان بے اولاد ہے الہ العالمین ان کو نیک اولاد الہ العالمین جو صاحب اولاد ہے ان کی اولاد کو ان کے فرما بردار الہ العالمین ایک خاتون صبر علی کے پاس آ گئے الہ العالمین کی مغفرت فرما الہ العالمین جتنے بھی صاحب اولاد ہے ان کی اولاد کو ان کے صاحب فرما الہ العالمین ہم سب کو ہمیشہ اپنے والدین کی عزت کرنے اور ان کے فرمان بردار الہ العالمین ہم سب کو ہمیشہ بڑوں کا ادب کرنے اور چھوٹوں پر شفقت کرنے کی توفیق الہ العالمین ہم تم سے مانگنے کا طریقہ ہی نہیں آتے الہ العالمین جو ہمارے لیے اچھا ہے اس کو ہمیں دے دو اور جو ہمارے لیے نقصان ہے اس کو ہم سے دور الہ العالمین آج کی یوم عظیم کے صدقے سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم سب کی دعاؤں کو قبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم